كول، وهذا الاكل تاع ربي سبحانه. دابا الجزائري كيحلل السرقة، يعني التسراق جائز لان جاب الدليل من القران. Pas l'Algérie. Jamais, jamais, jamais. بزاف على هذا الحقد هذا صاحبي، شنو عملتوا له هذا التبع مسكين؟ لاقتناء عجلتين أخرتين إن شاء الله. انا والله انا هادشي كيفيكسيني بالله، قسما بالله الا كانت فيكسه. واش كيقول عقلي كنحلم ولا كنتخيل ولا؟ استنى صورني هكا. السيد كيقبل العجل، رجع عنده حلم انجاز، بحال اللي فاز بشي جائزة ديال التكريم ولا شي. بصح مختار تبان لي من الشعب، حتى الشعب راضي ومدلول، الشعب تاني مدلول. واو، c'est normal، الشعب الشعب- راضي ومدلول ما يهضر على الشعب والله العظيم لا شابو ليكم الجزائريين الاحرار، ها هو هادو هما اللي خصكم تسمعوه. هادو كيقولوا الصح اكثر من كيقولوا الرئيس ديالكم وديك اللي كحاب كما يكون. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد اليوم ان شاء الله. هذا الفيديو هذا يكون عبارة عن مجموعة من المقاطع قصيرة في الفيديوهات وكاملين عندهم علاقة والصلة بالدولة اللي هوك. بقاو معنا الاخوان من الاول الفيديو لاخر الفيديو، ما تنساوناش الاخوان بالاشتراك وعملوا واحد الاعجاب واي تعليق يكون محترم مرحبا به. ندوزو لاول فيديو. نحي وحده هكذا تفتح وتاكل. خاوتنا toujours نصائح العباد اللي يجوا جدد، كاين بزاف عباد راهم يباتوا برا مساكن وما يلقاوش وين ياكلوا. دائما نعطيكم conseil اللي فيه فائدة للعباد والبلاد. تجي للليدر ولا الالدي ولا اوشون تاكل الداخل toujours. كاين ناس هيدا غلطه كبيرة ما يخرجوا معاهم، ما تخرجوش معاكم، كولوا الداخل. المولى عز وجل واش قال؟ قال امشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. واش حب يقول؟ حب يقول امشي وكول، وهذا الاكل تاع ربي سبحانه. دابا الجزائري كيحلل السرقة، يعني التسراق جائز لان جاب الدليل من القران، تبارك الله عليه. par exemple هذا الشيكولا هذه هنايا نحي وحده هكذا تفتح وتاكل، ولكن حذاري، نؤكد ونعيد الغلطة اللي راهم يديروها بزاف ناس، يخرجوا معاهم، وكي تخرج معاك هذيك تعتبر سرقه، هذيك تعتبر سرقه. بصح كي تاكل وهذا هو السبب علاش كيرحلوكم هاد الايامات، طيحنا غير كيرجعوا فيكم على هاد الفتاوى اللي كيعطيو لكم بحال هذا. كل داخل هذا، كي تاكل داخل لا شيء عليك، ما مع ربي سبحانه حلال. واللي راهم يقولوا اعداء الفيزا حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، parce que كاين بزاف مساكن راهم يجوعوا، كاين بزاف عباد مساكن راهم يباتوا برا، ربي يقدرهم. Pas l'Algérie. Jamais, jamais, jamais. Et mort ici. Mourir ici. Non. J'aime pas l'Algérie. Si on vous donne aujourd'hui 10 millions pour aller en Algérie, est-ce que tu vas partir ou bien tu vas rester en France? Non, non, non. Sur 100 millions, partez pas l'Algérie. Même si 100 millions, tu ne vas pas partir en Millions, Algérie. partez pas. Partez. 100 مليون خصنا نعرفوا هذا ايش، واش ديالكم ولا د اورو. الا كاس ديالكم ما كتساوي والو، يلاه كتجي واحد 3 دولار ولا 4 دولار ولا شحال كتجي. اما الا كاس اورو ولا دولار هي كتجي فلوس. Pas, non. Jamais, jamais. Mais jamais, pourquoi jamais? C'est ton pays, non? Mais قلت لك c'est mon J'arrive pas à l'Algérie. Jamais, jamais, jamais. بزاف على هذا الحقد هذا صاحبي، شنو عملتوا له هذا التبع مسكين باش وصل هذا الحقد هذا كامل؟ تبرو مسكين تلقى بالطوابير. Et mort ici. Mourir ici. Non. J'aime pas l'Algérie. Du coup, jamais tu vas en Algérie. J'aime pas. Attends, 7 mois tu es en France, et 7 mois tu es en France, et jamais maintenant tu vas y retourner en Algérie, quoi. Arrivez pas. Pas l'Algérie. Jamais, jamais, jamais. Et mort ici. Mourir ici. Non. J'aime pas l'Algérie. Si on vous donne aujourd'hui والله العظيم ما غريب هذا الحقد هذا بزاف، يا خويا يحقد على البلاد ديالو هيدا، كيقول لك ما كيبغيهاش يموت هنايا ولا يرجع. يعني قال له 100 مليون تعطيني وما نرجعش. بزاف اخي، يلاه دوزو الفيديو اخر الاخوان. تسقيف الكمية هو مثقفة إلى اثنان. هذه الاستراتيجية من أجل منح كل المواطنين الحظ في اقتناء عجلتين في مدة 6 أشهر، وبعدها يمكنه أن يضع طلب جديد لاقتناء عجلتين أخرتين إن شاء الله. تسقيف الكمية هو مسقفة إلى اثنان. هذه الاستراتيجية من أجل منح كل المواطنين الحظ في اقتناء عجلتين في مدة 6 أشهر، وبعدها يمكنه أن يضع طلب جديد لاقتناء عجلتين أخرتين إن شاء الله. انا والله العظيم هادشي كيفيكسيني بالله، قسما بالله الا كانت فيكسه. واش كيقول عقلي كنحلم ولا كنتخيل ولا الحلم هذا العصار؟ وكيفاش الدولة عندها جوج بنوات في 6 شهور؟ انا هادشي والله العظيم هادشي انا عمري ما سمعتو بالله، اقسم بالله الا عمري ما سمعتو. جوج بنوات في 6 شهور لكل مواطن ويدفع الطلب. تسقيف الكمية هو مسقفة إلى اثنان. هذه احنا عندنا في المغرب اقسم بالله الا بنوات مهرقين مهرقين مهرقين. بغيتي الجديد، بغيتي البالي، بغيتي كلشي. والبالي البالي كتسمى ماشي الجديد، يعني البالي حاجة ضخمة كتكون يلا تخدمت واحد شهر، شهر ونص. شحال ديك اللي عندكم نتوما شفناها، شي مخيط، شي معواج، شي. اقسم بالله الا الصدمة بالحق، والله العظيم ما كل نهار كتصدموا فيكم. شفنا الاكباش كيفاش عاملين لهم، فتحوا لهم موقع باش تتقيد. دابا هذا دفع الطلب. استراتيجية من أجل منح كل المواطنين الحظ في اقتناء عجلتين في مدة 6 أشهر، وبعدها يمكنه أن يضع طلب جديد لاقتناء عجلتين أخرتين إن شاء الله. تسقيف ولا حول ولا قوة الا بالله. كما نقولوا دوزو فيديو اخر. استنى استنى، صورني هكا يا يما. زيد deuxième، زيد deuxième، زيد. دير فيديو. عين. يما، استنى، سيدي علي راه جاي، استنى شو سيدي علي. والمعروضه كيف؟ الباروك الباروك. ودي اسكت اسكت اسكت. راكم معروضين كاع. معروضين. استنى استنى، صورني هكا يا يما. زيد deuxième، زيد deuxième، زيد. دير فيديو. عين. يما، استنى، سيدي علي راه جاي، استنى شو سيدي علي. والمعروضه كيف؟ الباروك الباروك. ودي اسكت اسكت اسكت. راكم معروضين كاع. معروضين. والله العظيم اللسان يعجز عن التعبير، عن الكلام. هذا بلاد البترول والغاز صدق الحلم ديالو الانسان ويمتلك. استنى استنى، صورني هكا. السيد كيقبل العجل، رجع عنده حلم انجاز، بحال اللي فاز بشي جائزة ديال التكريم ولا شي جائزة الفوز ولا دي مصيبة صح. والله العظيم مصيبة، اقسم بالله الا الكارثة، كارثة بكل المقاييس. يا يما. جا هي البترول والغاز، ايه راه حنايا القارة، حنا احسن دولة، حنا ثالث اقتصاد في العالم، اول اقتصاد في افريقيا. والله العظيم لا بالدخول نتوما اول واحد غير بالدخول، اما بالفعل اقسم بالله نتوما ما اخر واحد. دوز فيديوهات اخرين. المغرب أعطاوهم حسن السيرة تاعهم في القنصلية، يروحوا للقنصلية في أوروبا هنايا، يروحوا يجيبوا حسن السيرة تاعهم، يخرجوا كاع الوراقي تاعهم من القنصلية تاعهم هنا في أوروبا. والحاجة الزوجة، تبون صرح لنا أنه كاين تصريح قرار هو مسنيه بيده انه اعطي كاع الوثائق وال passeport للحراقه في القنصليه. هذه الورقة كاينه في القنصليه، من تدخل تلقاها، راك فهمني؟ من تدخل تلقاها. كيفاش قنصل ماشي سامع برئيس تاع دوله؟ قنصل برك هذا مكان، قنصل في قنصليه ماهوش سامع بقرار تاع رئيس جمهوريه، كيفاش؟ وبالنسبة للقنوات التلفزيونية الجزائريه، وخرجوا وهضروا على المهاجرين غير الشرعيين والمعاناة تاعهم، ولا غير في الشاشة التطور والازدهار وفي الشارع اكثر من الصومال. ها الواقع. شتي باش كنقول انا دائما الجزائري ملي كيكون في الجزائر كيتسمى بوصبع، بوصبع الزرق. وملي كيخرج من الجزائر كيرجع انسان واعي وفاهم وكيعرف اش كيقول الاغلبيه. وكاين منهم عاود اللي شفنا فحال قبيلاتي اللي كيعطيو الفتاوى وكيعطيو النصائح، هذوك رفعوا عليهم القلم. سمعوا فحال هاد الاخوان هادو. كاع الدول دفعوا، المغرب دفعوا، لاتينوس دفعوا، الرومانو دفعوا، كل شيء كاع ريقلاهم. وهنايا في القنصله، هنايا في القنصله تاع المغربي عطاهم casier تاعهم في القنصله، داوه، راهم معانا هنايا داوه. مثال غير الجزائريين، غير الجزائريين. وما بغيتوش تهضروا على رواحكم. كاش كاع اللي بغى يخرج ويهضر ولا قاعدين تعيطوا غير في التليفونات، كاش عارف وتخلصوا في 20 مليون ولا ما على باليش. ولا بالنسبة للسلطات في البلاد، بس نسقسيكم انتم، ما راكمش تشوفوا بعينيكم المخابرات تاعنا؟ ما راكمش تشوفوا في الرشوه؟ اي كيشوفوا غير داكشي اللي تما عنده، غير شي واحد تما يتحرك ولا شي حاجه، ها اللي كيعرفوهم شتاهم هما تما يفتشوا عليكم. عندكم مشاكل في اوروبا ولا ما عندكمش، ماشي مهم، ماشي الشغل الشاغل ديالهم هذاك. الشغل الشاغل ديالهم هو الداخل. خصو بنادم يبقى بوصباع، يبقى بوصباع. ما راكمش تشوفوا في الرشوه، الرشوه، الرشوه يا الرشوه. بلاد رشوه. قنصليه اسبانية في الجزائر رديتوها تدي الرشوه. بصح مختار، تبان لي من الشعب، تا الشعب راضي ومدلول، الشعب تاني مد الرشوه. C'est normal. الشعب راضي ومدلول، ما يهضر. الشعب مين؟ والله العظيم la chapeau ليكم الجزائريين الاحرار. ها هو هادو هما اللي خصكم تسمعوا. هادو كيقولوا الصح اكثر من كيقولوا الرئيس ديالكم وديك اللي حاكم يكون تما ديك العسكر. الشعب مين تلقاه الدولة، الشعب مين تلقاه الدولة مدلول، باينة باللي غادي تركب فوقه، فهمني؟ الشعب مدلول. باينة هذه. وانتم اللي راكم في الجزائر من الصباح تنوضوا في القهاوي، هلا داروا لهم، هلا داروا. طلقونا شويه، طلقونا، طلقونا شويه، طلقونا. لها في روحك، لها في سروالك. انت راك في الجزائر، تدخلك في اسبانيا؟ من الصباح وانتم تقاقوا تطلقوا علينا في الكحال. وين عندك؟ المهم خاوتي، وصلوا لنا هذا الفيديو، وصلوا لنا، ça y est، وصلوه لنا، وصلوا لنا هذا الفيديو live تاع عليكم، republiez لنا، republiez لنا. جواز سافر، جواز سافر ما يديك حتى ما يقطعكش حتى dos d'âne. هي ما باغي. تعطوه لنا علاش؟ جزائريين، عظم الله اجركم. ديروا لنا republier هذا الفيديو، خلوه يطلع live تاع عليكم. والله يا الخاي العزيز، تنعمل لك انا كنعملو لك ال réaction ديالو ونطلعوها ولا تنطلعوا ولا تنبارطاجيو هذا الفيديو. بالله هذا السيد توصل، هذا ضروري السيد. تحياتي لكم، هادشي ما نقول لكم. بركاو ما تدعموا غير في روبرتو وما على باليش انايا، هي من بعد. ها bonjour ديالكم الثانية اخوان، كان معنا هذا هو اخر فيديو. هذا الفيديو هذا الخلاصة القول. يا الله تبارك الله على الاخوان، الله ييسر لهم الامور ديالهم. ما تنسوناش الاخوان بالاشتراك وفعلنا الجرس على الكل فضلا وليس امرا، وعملوا لنا حتى الاعجاب بالفيديو واي تعليق محترم يكون. انا نعرف النص كيما بوصبع راه كيدخلوا في التعاليق غير كيسبوا، ما كيناقشوش الواقع، خصو غير يسب. الدنيا هانيه، غير يسب مع راسك، فهمتي؟ ما كيقول لك المثال، القطيع يمشي وكمل من راسك. تلاقاو ان شاء الله فيديوهات قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.